السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، نتمنى على الله تكونوا على خير وبخير في احسن احوالكم يا ربي. ايوا القصة بوكريشه والعائلة المحترمة ما غتسالاش. نسمع واحد شوية من هنا وشوية من ليه ونعطيو راينا كاملين. البنات وكنهضر فيهم، كتمشي للزيارة وكتحطي صدرك هكا. قلتي لها ما تفكرتيش هادشي هذا، تقولي انا كنت كنقول في داك البنات وكنهضر فيهم، ما تفكرتيش ادوي وما حطيتيش ميمتك ما حطيتيهاش لابسه السروال والكبوط ديال علي بابا. ادوي السروال والكبوط ديال علي بابا، داك السروال اللي كيكون غير من التحت، سروال من التحت وكبيبط هكا كيكون تحت جلابه، حطيتيها هكا في كتشهري بها باش تطلعي بها الفيديوهات. حنا حدنا هنايا وندخلوا عاوتاني لواحد لقطات اخرين واحد الفيديو ونكملوا. خصوش يخرجها في داك المواقف تهضر، وانت كتخرجها تهضر. هذه على البنت ديالهم الصغيرة اللي داروا لها قناة وعاودت قناة وباقا قصير، ودابا الام تدافع ما خصوش يخرجها تهضر. او نكملوا نشوفوا الاغلاط، شكون اللي غلط في حق هاد العائلة وهاد الاولاد وهاد الروينه. وملي تيطلعوا يهضروا البراءة كاين كلهم اللي دخل يهضر تيعطي راسو الحق يقنعك، هو راه ما قنعش حتى راسو. غنكمل. كتخرجها تهضر وتجلسها وجلستيها النوبة الاولى، دابا وليتي عاوتاني هي وراء الكاميرا مسكينه كتبقى بحال اللي كتبزز عليها تهضر وكتشهدها، قولي امك دارت لك القالب، امك دارت لك القوالب. حنا ماشي د القوالب، حنا كتعاملنا قانونيا وطبقنا القانون، والقانون عطانا حقنا وتحية للقانون. قلنا تمشي تزور باها وترجع لعندي، ولكن دابا كتشوفوا النتيجة انها جلست مع باها، ما كتجي الا جات شي ساعة كتمشي، ولكن ماشي يوميا، كتجي غير مرة في هذا. ملي خرج باها من السجن يلا جات شي جوج خطرات، كتجي مرة وحده باتت معايا، جات حتى الليل وباتت معايا هي وخوتها، ومرة جات غير واقفة ومشات بحال. فانا ما بغيتش نخسر البنت ديالي. شوفوا انا واخا انت تجلسها ما شنو تقول لها، قولي فمك، انا ما نخسرش بنتي ونعاودوا الاخطاء ونوض نرد على بنتي، لا. انا خديت درس كبير، درس كبير خديته. راه واحد النهار غتسمع بان الاصلاحية تنادي، غتخرج على البنت عاوتاني، غتعقد نفسانيا، وهي كتبغي تعيش مع الاسرة ديالها، باغا تعيش مع الاسرة ديالها، باغا تجلس مع الاسرة ديالها مجموعة. راه عندها ام، هي انا. الا ما كنتيش قاد بديك البنت انا قاده بها، انا امها، انا عندي الحضانة، انا ماشي تجلسها في اللايفات وفي الفيديوهات وتخرج عليها، ما تحطاش في ديك المواقف. هذيك البنت صغيرة على داك الشيء، هذيك البنت بعيدة على داك الشيء، هذيك البنت المكان ديالها الدراسة، المكان ديالها القراية، المكان ديال كلامك عنده الحق في هذا في هذا الموضوع هذا هضرتي في الحق. بالحق انت ملي كانت معاك شنو كنتي تديري؟ شنو كنتي تديري ليها؟ شنو كنتي ديري؟ تعكري ليها وتجبدي لها شعرها وديري لها الضفار على هاد البنت قاصرة على هاد الشيء. هاد البنت راكم درتو لها قناة وعاودتو لها قناة وعاودتو لها قناة. ملي مشات مع باها بحالك بحالو، بحال ما كاينش الفرق بيناتكم. نتوما اصلا ما صالحينش للتربية، نتوما الاهداف ديالكم الاولى والاخرى هما الفلوس. عائلة اليوتيوبرز كلكم من صغيركم لكبيركم. البنت هادشي اللي شافت اختها دارت طوموبيل، عكرات، جبدات الشعر، سكنت بوحدها. هاد البنت في هاد السن هذا غتشوف عي الحاجة اللي صالحه ليها. اشنو اللي صالح ليها؟ هي تستقل، وهي شمال الاستقلال المادي هو الاولاني، عاد تشوف المعنوي. دابا هادي 16 عام واقيلا انا قد بنتي، انا بنتي ما تقدرش تلصق الضفار، بنتي ما تقدرش. ماشي تنقول انا بنتي احسن من بنتك لا حاجة، ولكني الانسان ابن بيئته، يعني البيئة اللي عايش فيها تيترعرع فيها، البيئة منحله البنت غتبغي تنحل. العائلة محترمه ودايره واحد القوانين في الدار ديال الحياة والحشمه. واخا تبغي تنحل ما غتقدرش. مرا عيال باها، مرا عيال امها، مرا عيال لعمها، لعمتها، لجارهم، عيش جار هو الاخراني. الانسان اللي تيكون عنده واحد التربية حسنه، وحاشا وانا تنعاود نكرر، ما تنقولش بنتك ما مربياش تربيه حسنه، ولكن والحمد لله اليوتيوب راه اليوتيوب شاهد على الكبير الحاجة الكبيرة والصغيرة ديالكم. يعني ما عندكمش الحرام ولا الحلال، عندكم كل شيء بسبيل الفلوس، كل شيء ممكن. البنت ما غتلامش، غتلاموا نتوما الاب والام. دابا انت عاد بان لك حكا وانا هذه وخصها تعيش في اسره مجموعة، ولا بغيتي ترجعي راجلك رجعي ليه بلا ما تبقاي تاخذي تزعرتي على المغاربة. ولا بغى اللي بغى الحق تيمشي للقانون. واش نتوما عاد تنوضوا واحد يجاوب على واحد في اليوتيوب، جاوب عليا نجاوب عليكم، خلين الحل الحاسم اللي غيكون عندكم حاسم ما فيه لا جدال ولا حتى حاجة. القانون عندك الحضانة، غتمشي تطالبي بالحضانه بنتك، غتجيبها تجريها من شعر وتجيبها عندك للدار. ما عندكش الحق، نتوما ما عرفناكم، ما نحبك نستغنى عليك. هذه القضية اللي دايرين، انت تضربي وتقيسي عليه، هو تيضرب ويقيس عليك، ودوك الناس اللي متابعينكم تزعزعوا ما عرفوش فين يطيحوا، واش معاك ولا معاه. وكلكم الا جمعناكم مع بعضياتكم حاشا المستمعين، الزبل ماشي اهل. نتوما اصلا تربيو الاولاد. عرفتي الاب الصالح والام الصالحة شكون هو؟ شكون هما؟ هو اللي تيخاف على مصلحة ولادو قبل ما يخاف على مصلحته. الام الصالحة هي اللي بنتي الا جات في واحد البيئة ماشي هي ديك، ما تمشيش لليوتيوب ونخرج وندير خطاب، لا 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 لا، تنجمع جلايلي ونمشي لعند المخزن، هاد البنت ديالي غتضيع. ايوا نتوما تدير لهم القنوات وتلبسوهم وتقادوهم وتمشطوا ليهم قد امام الكاميرا وتعكروا ليهم باقيين صغار وتبرزوهم تخربيقوا، في الاخر تخرجوا تبكيو وتشكيو على بنادم، حيت بنادم غيشوفكم وغيتعاطف معاكم، وانتم عندكم الغرض كله في الربح المادي. وزعما اش غادي نقول لكم، كاينين بزاف الناس اللي بغاو عرج الولد، ماشي تاك ولد كامل، وما عطاش ليه الله، يبيع عليه حياته وما عرفت شنو يدير عليه، فرش ليه الدد ديالو باش ما يتقصحش. وانتم عطاكم ربي الاولاد وما عرفتوش ليهم. يعني الهدف المادي، دقتوا الفلوس وما قدرتوش ترجعوا باللور. يعني خصكم هل من مزيد، بحال جهنم، هل من مزيد، هل من مزيد. ايوا الدنيا فايته، الدنيا فايته، وسعدات اللي دار الدنيا ودار الاخرة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي اللي عجبناه تابونا معنا ودير لنا like و partage و commentaire، وشكرا لكم بزاف. واللي عطوا لنا كومونتيرات نكونوا مشكورين لكم، وشكرا لكم ونهاركم مبروك. غتنصحها.